دزت قبيلة في هذا الشارع، انا ماشي من بني ملال، دزت شفت رجال السلطة الاعوان كيعتدوا على هذا الشاب. كاين القيد. كان القائد بنفسه الشبعينيه، واشهد هذا ونشهد عليه امام السلطات المدنية والقضائيه، يعني بما رايت اللي شفتي انه هاد السيدات تعداو عليه وضربوه، انا شفتهم وانا راه ما كنعرفو لا من قريب ولا من بعيد، انا هادشي راه شفتو وسط الكرتون فقط. هادشي وقع اليوم الخميس. اليوم الخميس. 2 اكتوبر 2014. والقائد اعتداو عليا انا في الفراشة، كنت مفرش هنا، جا بغا يدي لي الفراشة، قلت له راه ما عندي باش نعيد، نعس فوق الفراشة، نعس فوق الفراشة، هو يقول لهم بداو تضربوا، بداو تيشتفوا عليا، صحتي كاملة ها هي، صحتي ها هي كاملة، اللهم داري كامل، داري كامل، رجليا، راسي باقي تيضرني، سرقوا عليا حوايجي، داوني عريان، حيدوا لي حوايجي قدام بنادم، حيدوا لي حوايجي قدام بنادم. هذا القايد ورباعته والبوليس رجال السلطة ومخازنيه مخلطين. من القايد؟ اش من القايد؟ القايد ديال الرابعة، القايد عبد الله ديال الخامسة، القايد ديال الخامسة بني ملال. هذا القايد ديال بني ملال ديال الخامسة، تيقولوا لي عبد الله تكرفص عليا قبيلة، تيشتف لي على راسي، شتف لي على عيني، عيني ضراني. كانوا مع رجال السلطة والمخازنيه مقدميه وكل شيء تيضرب. واحد l'adjudant راه خشى ليا بغى يضربني بتصرفيقه وخشى ليا صباعو في عيني، عيني راه مازال تضرني، راسي مازال دابا بالخبيط ديال الشتيف تيشتفوا لي على راسي، راسي تنفخ ليا عينيا، ها ظهري كامل وراه قدام كل شيء. حيد الكنية والكنية. انا جمجام عبد اللطيف، جا القايد والبوليس والمخازنيه وبداو تيشتفوا على هذا. من القايد؟ اش من القايد؟ القايد هذا ديال المقاطعة ديال الخنصالي الخامسة عبد الله، بقى تيشتف عليه بالبروتكان، والبوليس والمخازنيه حتى هما تيشتفوا عليه بالبروتكان، هو تيغوط ورزقي يا عباد الله، هما يهزوه مرابعه وغاديين به حتى لل poste ديال البوليس وكيضربوا فيه، هو تيغوط. تيضربوا فيه. تيشتفوا عليه بالبروتكانات ديالهم القايد والبوليس والمخازنيه، كرفصوه القايد مزيان. نيت كان تيضرب. كما كنشوفوا في حالات، راه فاش كنت انا جاي واقف كنشوف المخازنيه والبوليس كيشتفوا، ما فهمت انا والو، انا كاع ما فهمت كاع، وتنقول اش هادشي ويلي، واش تيقول لكم عباد الله وا فراشتي، هذا مسكين راه باغي يترزق الله، حنا بغينا عندنا والدينا بغينا نترزقوا الله، بغينا نشريو حتى حنا كيما الناس العاولي، بغينا نعيشوا حتى حنا حياة مزيانه، ماشي حنا بغينا العنف ولا شي حاجة. كما كتشوفوا هزوهم رابعه وداو، حنا ما فهمت انا والو، انا بقيت انا عا كنشوف واش. شحال كانوا هما في العدد؟ شحال هما شي 12 ولا 14. 12 واحد. 12 ولا 14 هو وتيغوطوا وشرقوا عليه حوايجو وكيضربوا. عراوني عراوني. في واحد الحالة لا يرجى لها الصراحة، واحد الحالة عليا حوايجي قدام بنادم، في واحد الحالة حوايجي اللي تنلبس قطعوهم عليا قدام بنادم، القايد تيشتف ليا على وجهي. انت دابا كفراش شنو غدير؟ انا كفراش بغيت نتابع هاد الناس، خص شو انا واش وانا تنطلب هاد الرسالة تنوجهها لمحمد السادس، انا واللي عندك التعذيب في المغرب، ولكن هاد الناس راه تيتعداو عندنا. هاد الرسالة تنوجهها لمحمد السادس، انا تنقول ليه راه التعذيب، انا تكرفصت، انا تشرقوا لي حوايجي في الزنقة، شتفوا لي على وجهي، شتفوا لي على راسي، داو لي رزقي 62000 دابا كنت بنعاون بها مالين الدار، تعيد مشات لي الشكاره فيها الصرف، مشى لي التليفون، سلعتي تزلعات، انا بقيت الله كريم ما عرفت ما ندير، بقيت واحد ما عرفت ما ندير، بقيت معلق دابا. القايد تيضرب فيا، قلت له واش انا ماشي مغربي؟ قال لي سير حرق راسك، قال لي سير حرق راسك، انت ما لا شيء، قال لي انت حوتاله سير حرق راسك. القايد تيقول لي سير حرق راسك، قلت له واش انا ماشي مغربي؟ واش انا ماشي مواطن؟ القايد ديال الخامسة هذا قال لي سير حرق راسك، قال لي انت خصك الحرق سير حرق راسك.